ضربة مباشرة من مارك لماسك. انا سلمى سامي ودي حلقة جديدة من تيك تاك. طبعا كلنا متابعين القرارات الغريبه اللي ايلون ماسك بيطلعها، زي عدد التويتس المسموح قراءتها في اليوم واللي حددها ب 6000 تويتس للحسابات الموثقه، اما الحسابات الغير موثقه فقسمها لفئتين، 600 للاكونتس القديمه و300 للاكونتس الجديده. ده غير انك لو مش مسجل اصلا على تويتر فانت مش هتقدر تشوف اي تويتس حتى لو كانت مبعوثه لك. القرارات دي وقرارات تانية كتير اثارت جدل وغضب كبير عند مستخدمين تويتر حوالين العالم، وطبعا مارك مستني لحظه زي دي عشان يوجه لايلون ماسك ضربه قويه جدا. ميتا اعلنت يوم الاثنين اللي فات 4/7 عن المنافس الجديد لتويتر واللي سماه بعض الخبراء قاتل تويتر. ثريدز نزل النهارده على الستورز المختلفه، وبدا عدد التحميلات يتزايد في الساعات الاولى لان التطبيق الجديد مرتبط بانستجرام، وده بيمكن كل الانستا يوزرز انهم يسجلوا على ثريدز بكل سهوله بلوجن بالداتا بتاعتهم بس، وده معناه ان التطبيق الجديد ده ممكن يشترك عليه عدد اكبر من اليوزرز الحاليين لتويتر، وده في خلال اسبوع واحد بس، ودي حركه عبقريه فعلا من ميتا. رايك بقى الضربه دي هتكون كيك اوف ولا هنكمل لجولات تانية، ولا ممكن ماسك يتراجع ويحمي منصته؟ ما تنساش تعمل لنا لايك وفولو وسبسكرايب لو بتشوفنا على يوتيوب.